يا عم ما تحطش ده وارجع ورا بابا اقف هنا عند الحديد عشان بابا اطلع بره يا حبيبي اطلع بره عشان في الملعب يا حماده تعالى اقف هنا عند عمو شيخ اوت يا جدع اوت اوت ايرين اوت اوت رد عليا قلت لك انا مش اوت يا حبيبتي انا قاعد اهو اوت انا قاعد شايف ده عمليه
مع الافراد لما بتبقى حاجه. انا مش هبقى بطل، انا دي لعيبه. ليه بنحكي الكلام بتاعه؟ النهارده شاهد عنك.